سالي لي زامي، كي راكم؟ غاية لاباس؟ اليوم نهار الثلج، شوفوا الثلج كيفاش راه. لا جيسبر تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بإن نوفيل فيديو. هاد لا فيديو غادي نديرها لكم سبيسيالمون بور لا بنك. انا جيت نحل كونت مع لا بنك تاع دي جاردان. بون هذا وين خرجت من عندهم. بور لو دوسي ما طلبوش مني حاجه كبيره، جوست لو باسبور، لو بيرمي ديتود والناس سكيفي. وكان تجو ديروا تحلوا لا بنك، تحلوا بليتو لو كونت تاعكم، اي خاص يكون عندكم الناس. بلا ناس ما تنجموش تحلوا. هذه هي. دونك روحوا ديروا الناس تاعكم كيما شفتوا في لا فيديو اللي فاتت وين رحت سيرفيس كندا اي تو. سقدوا الناس عاد وتجوا تحلوا لو كونت بانكير. كي ندخل للدار ان شاء الله راني ندير لكم اكسبليكاسيون على كاع فهموني شا قالوا لي كونسيرنون لي كارت، كونسيرنون لو كونت، كلشي نعطيه لكم بالديتاي ان شاء الله. بون هنايا البنك، لا بنك اللي حدايا. رحت جوست فاصون لقيت عربيه في لاكاي جزائريه. الوغ سقسيتها قلت لها بونجور بونجور، قلت لها اسكو جو بو بروندر ان رونديفو، قالت لي وي. قلت لها اسكو كاين دات قريبه، قالت لي كاع لي دات سون ديسپونيبل، تبغي من غدوه؟ قلت لها وي سا مارونج، انا مادا بيا هكا نقرب في العادات باش نزيد نربح الوقت. هي من بعد قالت لي اسكو جو بو فوار فوتر باسبور، قلت لها وي. ابخي كي شافت باسبور جزائري قالت لي وقتاش جيتي؟ بقيت تما نغلبني الضحك، قلت لها جزائريه. انا خفت غير لا زعما تبدل لي شويه في السيرفيس تولي كيما تساوعنا جزائريين، مي والله الحمد لله elle était gentille. هي عطاتني هذيك العدد تاع لو لوندومان، انا سيتي لو 31. حكمت لي رونديفو مع ان كونسلطون. هذاك الكونسلطون رحت هذاك لو جور، قعد معايا 2 زور مسكين، هو يفهمها لي، فهمني زعما كاع شكاين كيما تاعنا في الجزائر والله ما يديروها لكم. قعد 2 زور هو يفهم فيا. بون بور لوفرتور نبدا لكم. بور لوفرتور ما طلبوش مني دراهم كبار، ديجا كنت عاده ما درتش لو شونج. قال لي تقدي ديري غير $5. انا درت $20 سكيفي حكموا $5 باسكو هذيك اوبليغاتوار تخلوها في لو كونت تاعكم، ومن بعد تنجموا تيوتيليزو هذوك $15. هذا غير ما يكونش عندكم دراهم في لو كونت تاعكم، تنجموا تحطوا بلوس. انا غير باش كيما قلت لكم باش شويه نربح الوقت. بارابور الشونج بغيت نبارطاجي معكم هذا ستان بيرو تشونج جاي في سانت هوبر. ها ولا تليفون ساعه في مترو بوبيان. هذا تروحوا عنده. انا لو تو تشونج اللي درت بيه 1,535. فوالا ستادير في 1000 اورو يعطيكم 1535 فوالا دولار. هذه هي. وهذا إلي تري بيان باسكو ديجا كنت انا وصاحبتي ما دخلش معنا كاع ناس واحد اخرين بلع على الباب هضر معنا طانا صوالحنا. دونك هذا انا نشكرها لكم ونقول لكم روحوا عنده. par rapport d'autres choses غتسقسوني على quels sont les frais كيما هنايا les frais تاع les frais de service. عندكم pour la première année عندكم c'est gratuit. انا خيرت هذه c'est le service illimité. هذا عندكم une année de toute façon كاع pour les étudiants que ce soit RBC ولا في دي جاردان كاع عندهم لو première année عندهم gratuit. à partir de la deuxième année من بعد يولوا يدوا لكم دي فري، سوا يدو سوا ما يدوش، ça dépend نتوما شحال عندكم في الكونت. كيما فهمني كيما هنايا gratuit بصح خاص يكون عندكم $4000 في لو كونت.
سوا يكون عندكم 4000 دولار في لو كونت سوا تخلصوا دي فري منسويل كما كنتوا تشوفوا دي فري منسويل تاع 13,95 دولار. فوالا. كاينه حاجه واحده اخرى، عندكم دو كارت. هاد لي دو كارت كاينه اون كارت دو ديبي، ça veut dire شا عندكم في لو كونت كاع شا عندكم. باغ اكزومبل درتو لو ديبو تاع 500 دولار الوغ كو هاديك 500 دولار زيدو قلعوا منها هادوك لي 5 دولار كيما قلت لكم لي توجور خاصها تقعد في لو كونت، تبقى لكم هاديك 495 هاديك اللي تقعد مشارجيه في لا كارت دو ديبي تاعكم. هذه لا كارت دو ديبي. عندكم ان دوزيام كارت سي لا كارت دو كريدي. لا كارت دو كريدي يعطوه لكم ça veut dire ماشي هذيك لا سوم تاعكم مي لا سوم تاع لا بنك. عندكم لو دروا تاع 500 دولار 500 دولار تكون في لا كارت دو كريدي. vous pouvez l'utiliser قسم ما بغيتو، ومام باش تردوا هذيك لا سوم تاع لا كارت دو كريدي عندكم ان ديلي تاع ان ديلي صغير تاع 20 جور هكا. بون ابري ما تحلوا لو كونت لي كارت باش يوصلوكم للدار تقعد هكا اون سيمين. انا مازال ما لحقتنيش من 31 اوني لو 5 مازال ما لحقونيش لو كارت. فوالا يحكوكم في رحبه. دونك خاص يكون عندكم ادريس، خاص يكون عندكم نيميرو تليفون، ميم لاجون داهم عليا تعمروا تعطوه كاع لي كوردوني تاعكم. من بعد يعطيكم واحد لو كونت. شوفوا فوالا هذا هو كما راكم تشوفوا سموه اكسي دي. سوا تيليشارجوا لابليكاسيون سور انترنت من بلاي ستور، سوا تدخلوا ديريكتومون من جوجل تكتبوا اكسيدي. هذا لو كونت تاعكم فيرتويال اون لين، سي فوتر كونت بانكار دي جاردان اون لين. تنجموا ديروا دي فيرمون، تكونسلتوا كاع لي كونت تاعكم ميم بارابور لي رولوفي بانكار مونسويال وكاع تنجموا تخرجوهم كاع اون لين. هو pour le moment يعطيكم لو نيميرو دو كارت ويعطيكم ان مود باس. تدخلوا عندكم ان ديلي تاع 5 جور، يعطيكم ان ديلي تاع 5 جور pour modifier لي كوردوني تاعكم والمود باس. كاين ان اوتر بوين غادي نفهمكم عليه هو الكونسونتمون دي جاردان. هنايا غادي يعطيكم لاجون ورقه تسنيوها. معناتها بلي كاع لي زوتر بانك تاع دي جاردان غادي يكون عندهم اكسي للمعلومات الشخصيه تاعكم اللي عمرتوهم من عطيتوا له لي دوني تاعكم كاع تاع باش دارلكم الكونت. غادي كاع هذوك لي بونك تاع دي جاردان اللي يكونوا هنايا في مونريال غادي يكون عندهم اكسي لهاد المعلومات. سافو دير تبغوا ديروا ان ديبو ولا ان روتري في دي جاردان ماشي هادي اللي حليتو فيها لو كونت سي بوسيبل. المهم تسنيو باللي يكون عندهم ان اكسي لهاد المعلومات، ستادير دروك ماشي حتى من بعد. وإلا ما بغيتوش باغ اكزومبل لي زوتر بانك يشوفوا لي كوردوني تاعكم وما ديروا اوكين اوبيراسيون ابار هاد لا بانك، دونك فو كوشي نو وتسنيو. هذا ما كان. حاجه واحده اخرى في التالي كاع مين تكملوا مع لاجون يفهمكم وكاع كتكملوا كاع مع لي بابي تسنيو كلشي وكاع يديكم باش ديروا لو كود بين تاع لا كارت. بون نتوما تخيروا لو كود بين هذا يكون فيه 5 شيفر. كاين اللي دايرين تاع 4 شيفر. انا قلت لها الا كنت في ديستريبيوتور صافي دير ماشي غير في كندا هنايا ما تحتاجش تروحوا فواياج ولا كاين لي دوموندو غير 4 شيفر. قال لي نيميرو تالي ما ديريهش و سا مارش. بون ديروا لو كود بين تاعكم تاع 5 شيفر ومن بعد يديكم باش ديروا لوفرتور و ديبو. فوالا هذاك لو كود بين حرزوه
ما تمدو حتى لواحد، يقعد سكري تاعكم صايله كيما النيميرو تاع الناس. دسوه في عينيكم. المهم هذه هي. دونك جيسبر نكون فتكم بشويه، هذا بارابور لوفرتور دو كونت، اي بشويه بشويه نزيد نديرلكم لي فيديو. فوالا تهلاو في روحكم، كاش حاجه كاش كيستيون خلولي في كومونتير. تهلاو في روحكم، باي باي، بون كوراج.